يا غياث المستغيثين، يا ناصر المستضعفين، انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم عونا معينا، يا خير المستعان، يا نعم المولى، يا نعم النصير. اللهم عليك باليهود الغاصبين، وبالنصارى المعتدين، وبالمجوس الظالمين، وبالصهاينة المعتدين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا، اللهم أرنا فيهم يوما أسودا، اللهم واشف صدور قوم مؤمنين وأذهب غيظهم يا رب العالمين.